معاشر المؤمنين والمؤمنات، إن الحب الصادق الذي يغمر القلوب الشفيفة من أرق المشاعر الإنسانية وأرقاها وأصدقها وأنقاها. ولكم عبر البلغاء وحبر الفصحاء فيه من بدائع القول ومحاسن الكلم ما يحرك سواكن العاطفة ويستثير كوامن الشعور، إلا أن هنالكم نوعا من الحب يتسنم مراتبه ويعتلي منازله، لأنه يتسامى عن قيود الماديات والدنيويات، ويتعالى عن حدود الشهوات الدنيات، ولأنه يفيض ذلك الحب المنهمر من القلب إلى مبدع ذلك القلب وخالقه، إنه حب الله تعالى وتقدس. ذلكم الحب الذي يهب على النفوس في هجير الحياة كالنسيم العليل، وتتفيأ القلوب في مسيرها ظله الظليل،